السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم نزولا عند طلب بعض المتتبعين اللي يحبوا كيك بدون بيض. هاد كيكة بدون بيض بدون حليب وبدون خميرة كيميائية وتجي خفيفة وهشيشة. جربوها وخليو لي آراءكم لتحت في التعاليق. نتمنى تخليو لي آراءكم بعد ما تجربوا الوصفة. نخلي لكم المقادير مكتوبة بالجرام. الآن نقدم لكم بالكأس. سعة هذا الكأس 200 مليلتر، كأسين من الفارينة وملعقتين من كاكاو، رشة ملح، ملعقة صغيرة من لافاني، وكأس سكر. أنا استعملت السكر البني لكن ممكن تستعملوا السكر الأبيض. وزدت في الأخير ملعقة من بيكربونات الصوديوم وخلطت. الآن ضفت ربع كأس من الزيت، ملعقة كبيرة من الخل، أي خل يكون متواجد. وضفت كذلك كأس مملوء جيدا من القهوة. قهوة لازم تكون سخونة، ممكن تعوضوها بالماء الساخن. ونقعد هيدا نحرك. ما كفاتنيش هذيك القهوة والخليط كان عادة ناشف، زدت القليل من القهوة حتى المهم يجينا خليط يكون متجانس ورطب كما راكم تشوفوا. ندهن القالب بالزبدة ونرشو بالفارينة ونفرغ فيه الكيك تاعنا. في هذه المرحلة الفرن يسخن على 180 درجة. الفرن يكون مشعول من التحت فقط. الكيك اللي يكون بالشوكولا توجور الفرن من التحت فقط. لما تفرغوا الكيك في المول توجور عليو يديكم باش تزيدوا تدخلوا له الهواء. نخليوها طيب لمدة 20 إلى 25 دقيقة. الآن نحضروا الكريمة اللي نزيدوها من الفرن. بالنسبة للكريمة عملت 200 مليلتر من الماء، ضفت معها اللي هي كأس مملوء جيدا، وضفت معها 3 ملاعق من كاكاو و5 ملاعق من السكر. الآن نقدي النار ونبدأ نخلط فيها. لما نشوف المكونات كامل تخلطوا مع بعضهم وتجانسوا. نخليها على نار متوسطة حتى اللي تغلي، تبدأ تغلي حوالي دقيقتين. خليها على النار تغلي وتجي تنشف شوية. من جهة أخرى نحضر كأس من الماء مع ملعقة كبيرة من النشا اللي هي المايزينا. نخلط مليح النشا حتى اللي ينحل في الماء. بعد ما نشوفوا مايزينا نحلت مباشرة نزيد خليط النشا والماء على خليط الكاكاو والسكر اللي عملناه في الأول، وحنا نحركو هيدا باش ما يتكورناش النشا. ما نحيوش يدينا، النار تكون قليلة. ونقعد هيدا نخلط الآن حتى اللي تعقد الكريمة. بعد ما عقدت الكريمة وغلات الغلية الأولى مباشرة نطفي النار ونضيف ملعقة صغيرة من الزبدة. غير تذوب الزبدة ونضيفوا الكريمة على الكيك. خليها تبرد مليح في المطبخ. لما نشوفها بردت ندخلوها الثلاجة باش تزيد تتماسك أكثر. أنا خليتها حوالي ساعة لكن ممكن تخليوها أكثر من ساعة باش تزيد تتماسك. رفدت القليل من الكريمة اللي كانت في الجوانب، دهنت بها هيدا الجوانب، وعملت شوية شوكولا فيرميسيل. هادشي يبقى اختياري. هذه كانت وصفة اليوم سهلة واقتصادية، نتمنى تجربوها. تجي روعة وتجي خفيفة وهشيشة. إذا عجبتكم الوصفة اعملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس اللي بجانب اشتراك ليصلكم كل جديد. إلى فيديو آخر إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.